خليكم تخدموا برك ليه عيب. بسم الله. السلام عليكم، معكم الحبيبة كالعادة. هاو جاكم جديد جديد اليوم تاع vrai قوة، ماشي قوة تاع هضره برك. يا الله، ها يا طلع وطلع. اصبر شوف ال connexion هاي 4G ما عليهاش. حلو حبيت منها. دقيقة برك دوك ندير صار نديرو دورة في الحانوت كالعادة. دقيقة برك دوك نمشيو. هذو البايت تاع كيما هذو راحو نجيب هذو مازالو normalement. دوك نمشيو دقيقة برك. راني بغيت لاكيت ثاني نكركر. اليوم لازم نطاقيو صحاباتكم parce que اليوم راهي السلعة في الواعر. اليوم سلعة ماهيش normale. Normal. ها. دقيقة برك، شكون راه يدير في les j'aime والقلوب هادو؟ نعرف انا ما عندك ما يطلعليش شكون اللي راه يدير. ساعة نبداو بسم الله. ساعة قلنا نروحو petit rappel لل sac. هذا هو ال sac اللي كاين مع سبادريات هذو اللي دخلوا جدد، هدرت لكم البارح عليهم تاع 150، فيهم من 30 35 وفيهم 36 40، فيهم هكذا صغيرة هكذا هكذا لياس كالعادة. كاين هذا صاكات l'essentiel، ها واش قاعد حبه ب 80 وزوج ب 140، هاهم مخلطين فيهم les couleurs فيهم les modèles. ها ثاني كاينين حبات هنا. هاد les escarpins les pointures صغار ما قعدوناش بزاف كيما هكذا ما بقاوش. l'essentiel هذو يكونوا نهار الحد ان شاء الله. راني ندير غير في petit rappel بين نروح لكم الجديد من هيه. صح نروحوا للسلعة اللي دخلتنا اليوم. صح نقصوا شوية برك. صح نروحوا لهذا اللي دخل اليوم. بسم الله. ها شكون يدير في القلوب؟ يرحم وديك اللي راه يدير في القلوب يقول لي انا برك به نعرف. طيب شنو ما نقدرش نعرف. هذا دخل اليوم جديد، هذا وين جا يا خويا يا خويا. هذا صح كاين هكذا لياس تبع اليوم وكاين درس واعر. ها ايه هكذا سلعه طويلة اليوم، طولوا بالكم ربي يعاونك. ميرسي لياس. هكذا شو لا يعني la semelle نسيت ما نعتلكمش جاية اكواريوم. هاك فين دايرة. هذا في ال good qualité، في ال good qualité تسمى في ال qualité يعني المليحه ال high. ها ال blanc وصلنا ال noir. جاية هذه هنا، هذه الفرماجه ولا واش يقولوا لها. شوف l'avant كان داير. هذا عنده la coupe ماهيش عادية. l'essentiel prix تاعو هذا ويفوت 250. باه نقول لكم exact والله ما نكذب عليكم، تكون 260 270 280 250. انا جبت جديد، كاين جديد غير هو هذا ثاني دخل ذوين. هذا موش متربي، هذا ماشي موش باهي، ماشي باهي برك. شوف هذاك فاهم داير. ها شحال هكذا هنا هكذا فيه سيور، فيه l'arrière ثاني سيور هنا. سامحوني بركة. كاين هاك فاهم داير la semelle تاعو. ها السومه اختي قلت لك فوق ال 250 بصح exact ما نعرف. غدوه ان شاء الله راني نديرو les prix يعني قد تما نعطيكم à peu près برك. سولي سيك ديالو كارد. مرحبا بيك. ها هذا فيه قلنا هنا، هذا ها واش زايدين فيه هنا. ها تسكر هذه العفسة ما عنديش كفاية، نسيت تاع بكري هذه راك يقولوا لها يا سيدي ما حبيتش تسكر. l'essentiel ها هاك فاهم داير. عنده فيه quatre couleurs. هذه violet بال mauve جاية مقاسيه ب deux couleurs. troisième couleur شوف هنا الزي وهنا لداخل زي والسيور زي وهنا زي. بصح vrai باهي. قول نجيب يطل، نجيب ما يسقسيو عليك. ايا la blonde كاين هذا ثاني deuxième couleur تاعها هكذا فيها هذه ثاني كيف كيف. ايه la blonde قول نجيب يطل. ها طل صاي هذيك تقرا معايا. ايه l'essentiel هاي la semelle الجديدة هذه دخلت اليوم. هاك فين دايرة. الله يبارك، ما شاء الله fort، الله يحفظك اختي. ها فيها هذه ثاني، فيها هذه هنا تحل هكذا وتسكر السيور هكذا، فيه السيور هذه في l'arrière. هذا مشانا ما شاء الله، خدمنا كيف ويشبه له، مشانا بزاف بزاف. ها هذه في ال saumon هكذا، هذه violet بال mauve، قلنا deux tons، deux couleurs، وتجي troisième couleur تاعها noir بال jaune. هاك فين دايرة مانيش معدلينهم بركا، مازال ما عدلناهمش، هادو وين جبدناهم من الكراطن. ها السلعة السومه تاعهم قلنا فوق ال 250، يعني السلعة هذه سلعه haute qualité، هذه راهم يبيعوا فيها ب 320 جماعه، 350. جديد في ال pochettes والبلغين من فضلك. pochette اختي مازال ما جبناش جديد، جديد تاع ال pochette بالك واحد اليومين يدخل مع الخمار بربي ان شاء الله. هكذا هي خلاص الاولى هذيك déjà عرفني، ها وما لا ما يعرفكش، خليني ندب عليك راهي تهبلني. ما نهبلكش اختي، اروحي تفضلي الحانوت كش ما تدي. l'essentiel فيها البيضة noir في ال saumon وفيه سماح normal normal، سماح سلعه ما شاء الله، الله يحفظك اختي. l'essentiel هذا ها فيه quatre couleurs، هاك فيهم داير هذا دوين جا جديد، وكاين هذا اللي نعت لكم هذا وين ثاني. ها l'essentiel حبات هذو ما ديروش عليهم parce que ماهوش معدولين مليح برك، à peu près برك هذو وين جبدناهم. هاك فيهم دايرة فيه couleur. غدوه كفاية على كدا نحلو نجيب 12، c'est bon. اللي فاتت 12 غدوه طفرت فيها كيما قال لكم نجيب. شني شفت بشماق vert يا واحد البشماق تسناو برك، يا واحد النيلو اليوم موش normal. normal. هذه هكذا، وكاينه quatrième تاعها في ال blanc ثاني، جاية blanc في jaune، blanc في noir. ها عاشك pointure تاع بدري تاع 100، تاع 100 اختي. بالك قلنا نهار الحد ولا اثنين يدخلوا، ما بقاوناش pointure خلاص لنا. بصح احنا عندنا السلعة مخبيه، شغل مازال ما جبدناهاش برك على الجال الجديد هذا بين خرجوه، وبربي ان شاء الله واحد اليومين برك تكون. عاود نعتلنا الاولين، وين الاولين اختي؟ بيبيش بيبيش. ها عيشك جبت سبيدري pointure سبيدري تاع 100، هاني قلت لكم مازال نهار الحد. صح هذو نجيب اعطيني هذا صح. كاين هذا دخل اليوم تاع 3D هنا، شو كان داير هنا؟ جاي 3D، على بالي بلي كاين اللي شراو كيفو، بصح هنا مش كيما هكا جاي la semelle aquarium. شني غدوه ان شاء الله نصبح ثم بالك انا نلحق قبلك. اش كاني حابة نجي دوك معليش ارواحي او قول له rose bonbon. او كاين الخير، اصبروا برك ما تتقلقوش. حل rideau. ما نحل ال rideau ما والو، اصبر بركا. ايه واش مش راح تسربي تا دوكا الحالة الدنيا مقلبه. قلت لك نجي هذيك. مرحبا قال لكم. جيب لي محاجب. هذا اللي تاع l'aquarium جاي 3D هنا، ها اش كاين داير السنة تصفى voilà. ها 40 41 normalement كاينين. ايه ما على باليش بصح راه فيك تحوسي في البشميق ولا سبادري. سبادري généralement يحبس في 40 وكل 41 حاجة قليله. l'essentiel هذا ها هو، خلينا نعطي لكم السلعة ومن بعد commentez لي، هاني نستناكم ما تقلقوش. اليوم مانيش مقلق اليوم. كاين هكذا في ال jaune، ها جاي 3D ثاني شوف يبان ب l'aquarium. هذا ثاني كيف السومه تاعو فوت 250 وممكن يكون قل شوية، ما على باليش exact عليهم. تما راهي entre 240 حتى من 240 حتى 280 كل وحده وال prix. ها في الروج تاعها شوف كيف داير بال 3D هنا، هذا مش normal هذا الشيء. وين محل؟ المحل في طنجة route سيلاك en face للبنكه تاع CPA اختي. سهلة اللي تجي طنجة route سيلاك تسقسي الحبيبة برك، حانوتنا اسمه الحبيبة ما يعرفوه كل هنا. هذا هامني couleurs تاعو هاك في نعت لكم à peu près ب l'aquarium. ها خصنا نحي السبت هادي parce que على بالي كاين اللي يديروا capture pas mal de fois، يجيونا هنا ب les captures ونلقاهم. ايمن ميمون نجي دوكا تقوم بيا، ها يقوم بيك هذه عندك شكتي. هذا هاك فين داير اكواريوم هنا جاي بال 3D. ها هذا qualité very good very تسمى في ال goût تاع صح. سبادري سبادري اختي يحبس في 40، ما فيش 40 قليل يكون عندنا فيه 40. نجيب انا نعت هذا دوك، خلينا من السلعة المليحه. خلينا من السلعة المليحه. جيبها جيبها. نعقب هذا ولا مازال؟ لا هذاك هو الاخر. خليه الاخر. هاي راح هات لي ال off-white هذاك. هاي هذا واعر. هاي هات لي ال off-white. هات ها نعتنا هذا. نروحوا لهذاك معليش. هذا اللي يجي la semelle في الروج. على بالي بلي راح طربقنا تاسنا. خلينا من السلعة. وين بوتيك ديالكم؟ طنجه route سيلاك اختي، كي تجي route سيلاك سقسي بوتيك الحبيبة برك نعتولك ورانا ساهل مرة en face البونكا. نعتنا تاع 150 الف تاع les couleurs. شو هو تاع 150 الف؟ L'essentiel اختي، اللي عينك حسب دري تاع 150، دخلي ال live تاع البارح في الليل. البارح دخلت سلعه تاع 150 وانا عقبتها البارح، ما نقدرش نعاود السلعة كل يوم، راني كل يوم عندي جديد انا اختي، ما نقدرش نعاود كل يوم السلعه. تما دخل ال live اللي قبل هذا، شوفي هذا ودخل اليوم ثاني، ها هو. شوفي ديك la semelle كيفاه دايره. ها هذا ثاني من بين 240 حتى 280. تسمى هما كاينه différence شوية بيناتهم، كاين تاع 240، 250، 270، تسمى كل واحد le prix تاعو. انا نعطيكم برك à peu près، تسمى اللي تجي معاه 280 باه اللي تديه ومن بعد ساهله. جبنا claquettes و sabot plat في ال41. العطلة ان شاء الله نجيو. ايه غير نعيشو اختي برك من العطله. دوكا روحوا ديو هذه جديده، خلي الناس تلبس دوك تتمتع بهذو، وحنا رو عندنا كل يوم جديد اختي، ما تكسريش راسك. يعني دوكا كيما نهار تاع اليوم حلينا ما جاش الغاشي parce que كان شوية النو والبرد وهذاك. L'essentiel حنا ما قدرناش، كنا حابين نروحو، من بعد جاتنا سلعه ما قدرناش نروحو. L'essentiel بصح السلعة راهي كاينه بقوه، يعني هذه واحدة ما شفتها، واحد ما يكذب عليك تقول كان يشتها عنده ولا شتا عند بلاصة اخرى، ماكش راح تلقاوها. هذه راهي سلعتنا اختي. واش من ولاية خويا؟ سطيف. الاخت اللي كي تقولي لي جبنا claquettes وال sabot plat في ال41، كاين ان شاء الله يدخلوا السلعه، كاينه جاية غير هي. اصبروا برك دوكا في ال live هذا، وكاين des modèles فيهم 41 دخلوا جدد. اصبر اصبر فايت سمعت لهم هذا قبل. كاين هذا تاع سنة هذه تاع اللي يجي فيها كتيبة، هذا السبته هذه هنا، ها هذه هي اللي مدايره حاله سنة. شوف كاينه هذه blanc في ال saumon هنا في l'arc-en-ciel تاعها في l'argenté رايح للصفوره. هذه شوفوا عليها، هذه الاولى. ها deuxième couleur، اللي deuxième couleur هذه اللي ماهيش normale. شو la semelle في الروج من تحت، واو هذه couleur مش normale. شوف كيف داير، عنده واحد la coupe مش normale. شوف حبه يسموها عندي. غدوه من 8 ل 12. غدوه من 8 ل 12، قال لكم نجيب اللي تفوت 12 تروح ما كلها تجي. انا نقصروا باك لا تحسبوا صحة. اوكي ديك اللي يحسبوا صح تقول لك 12 غدوه نجي نصبحوا على 7 عنده. لا لا اختي روحوا براحتكم، ما كاينش مشكل. انت كل يوم جيبوا جديد وحنا كيفاه نديروا. ها اختي لازم نجيب لك جديد هنا. ها وشكون يحرك لك قلبك ويزعزعك؟ لازم نحرككم شوي. ها هذه في ال jaune تاعها من تحت la semelle في ال jaune، شوف كيف دايرة. هذا مش normal ثاني، هذا ديروها style Louboutin. بارك الله فيك. او جا Louboutin وجا السنير باك دوك نعتو لكم. او Louboutin في الكود هذا تخلع مش كيما الاول. هذه هاك فين دايرة في ال jaune، فيها trois couleurs هذو وزاد couleur اخرى. ها blanc ب l'arc-en-ciel bande في ال rouge و la semelle noire. ها هذه هي ال quatrième couleur، سنة نعطيها لكم مليح. هذا ثاني prix تاعو من قولوا من 240 حتى ل 280. طاقيو صحاباتكم يشوفوا معاكم، طاقيو نسيت نقول لكم طاقيهم باه تجيبوهم معاكم غدوه وروحوا. خطاش les pointures المليحه يخلصوا صباح، surtout في noir و 36 37، على بالك هذوم صباح ما تلحقوش بهم. نجيب اعطيني off-white هذاك نعتو له. شغل حتى لنا غنى الراي تاعك هذا انا ما سمعوش يا اخي على بالك. ايه شنو الاغنية هذا؟ اي من تليفون دير له عيطه برك، احكم تشوف الموس. ياك قري ما قسني هات. اواه انا لازم دوك نجي. ما تجيش ما تجيش، راني خدام اخويا. سكروا على 12. انا نقصروا باكم، ما نسكروش على 12. او نسكروا في الليل على 9 تاع الليل اختي، نحلوا 8 تاع الصباح نسكروا على 9 تاع الليل. ورا صلاة العشاء نديروا live باه نسكروا. تسمى قولي 8 ونص 9 غير ربع 9 باه نسكروا. سبادري سبادري خير من خوه. كل يوم كيفاه؟ كل يوم نشري. ها ما تشريش تي اسيدي يا سمعي، نعطيها لك سهلها لك. شوفي كيما تلقايش كيف تشري، جيبي واحدة من صحباتك تشري وتفرجي فيها نحي السخفه سيدي. هذا مكان حنا وعندنا الخير، راهو كل يوم عندنا السلعة. بصح هذه شوف درتهم droite ودوك درت هذه برك gauche، هذه بدلها. لو كنا نعطيوها لهم من بعد بدلها هي. صح قلنا هادو les prix هادوك كيما راهم هادو جدد، les prix تاعهم قلنا راهم بين 240 حتى 280. صح على قداش سكر اختي؟ نسكر على 9 تاع الليل، نحلو على 8 تاع الصباح، 8 8 ونص حتى 9 تاع الليل. كاين هذا ال off-white هاك فين داير، شو la semelle تاعو ثاني ماهيش normale. شوف فين داير couleur هذه bleu vert بال jaune، عباك باللي couleur صح هذه tendance 2020 صح، هذه couleur ماهيش normale. شوف كيف دايرة فيه من 36 ل 40. شوف كيف داير، ها الجهة تاعو الاخرى، ها فيها طرف arc-en-ciel هنا، ها تبدل هذه تانا في الضوء هكذا، ومنها هاك فين داير جاية هنا هذه تاع ال off-white. هاكم تعرفوها la marque هذه، surtout البنات اللي يعرفوا les marques وهذاك. صح هكذا هكذا، وزيد شوف تاع ال off-white كسلوها، داروا لها شغل سهمن، شغل باه ما يجيش simple بزاف. ها جا باهي، شغل حاجة style، هذه بزاف style، même في ال qualité good، ما فيهش الريحه. واقف وحده، ها شوف كيف واقف نظيف، حاجة مليحه. عاش وين المحل اختي؟ المحل في طنجه، route سيلاك، en face البونكا تاع السيبيا. كي تجي خلي لي في الفرماج، في فرماج ابيض واسود 40، خلي لي ثالث اسود 40. وين هذا اللي في فرماج هكذا. خلاص اختي، دوك شوفي انت gardez les photos، دوك ن copier، دير لهم capture، اكتبي لي les pointures ونحيهم لك كيما موالفين يدزوا لي، ما كاينش مشكل. انا essentiel انا نقعد répondre في la page للوحدة تاع الليل، تما كاين انا وكاين زوج admin معايا ما يريبونديو، يعني ما كان حتى مشكل. تما اي وحده تحب شوف، لا ما répond لها حتى واحد، ça veut dire كاينه حاجه، يا رانا خدامين يا رانا كش ما عندنا حاجة برك. essentiel حنا للوحدة تاع الصباح نريبوندي، حتى للوحده، des fois للساعتين تاع الصباح نريبونديو. اغلبية تما les commandes تاع الليل تاع الناس تما نماركيهم مع الصباح نوجدوهم. كاين اللي تما تضرب يومين 3 ايام تجي تدي حوايجها وخلاص، كل وحده وكيفاه. essentiel اختي راني نعت لك، راني كي ندير live ها راني نحط على الموديل بالعقل، تما باه تقدري ديري capture ومن بعد sélectionner la couleur اللي عجبتك ولا pointure، كتبيها لي نخليها لك. نحلو من 8 ل 9 تاع الليل. حاليا في طنجه، route سيلاك، en face البونكا تاع سي بي. الحانوت هو واسمو الحبيبه، جنب برا بال noir او معروف لاصق فينا خضار تاع زعباط، تسمى معروف حانوتنا هنا. شوف route سيلاك اكل ال quartier كله يعرفنا، تسمى حانوتنا هو معروف هنا. سهل هذه تاع كاين سبادري بالروج اللي فيه bouton noir تاع 2000 تاع 200، شنو هي pointure 36 35، الموديل الثالث اسود. سهله. والله غير هرجت مع les commentaires، سامحوني دقيقة نكمل نيكسبوزيسيون نعتها وشوفوا les prix، واللي عجبتها حاجة تحكمها capture، كي نكوبيو live تروح دز لي في ال privé وتكتب لي la pointure وتعطيني الاسم تاعها، نديرها لها في شكاره كيما موالفين ونخبيوها، كي تجي وقتها اليومين 3 ايام يجي تديها وخلاص. كاين هذا ليكشون off-white جديد هكذا صح، كاينه la couleur deuxième تاعها هكذا جاية هنا بيج، هذا l'arc-en-ciel تاعها في ال doré، ها جاي رايح بال doré في البرونز، هنا تاع off-white في ال noir، la semelle تحت في الكحله، فيها الطرف هذا orange هاك فين داير. هذا موديل ثاني قبيح بزاف، هذا قبيح قبيح، السلعة هذه مش normale. هذه قلنا بيج معاها في الخط noir، bleu vert بال jaune بال blanc، arc-en-ciel في l'argenté. كاينه noir، شكون دايرة noir جاي transparent هنا، هذا هنا في الروج، شكون دايرة ثاني او qualité good. شوف هذه السلعة اكل راهي qualité في ال good، même le prix تاعها راهو ما شاء الله. الجماعة على بالي بلي راهم يشرو فيها ب 320 و 350 وذاك، حنا راهي عندنا تحت 300، يعني راهي بين 240 حتى 280، وما تلقاوهاش السلعة هذه. على بالي بلي هذه سلعه تسمى سلعتنا sur commande، هذه ما كانش هنا. الصحه، هذه هي troisième couleur تاع ال off-white. اعطيني quatrième couleur تاع ال off-white نجيب. ها ياي اي ما ديك la couleur. شوف هنا بال violet، ال off-white مكتوب جاي بال bleu، طرف arc-en-ciel في l'avant، شو la semelle تحت بال mauve بال violet تابع لهذه الطرف اللي هنا، شو la semelle تابع الطرف هذا. تسمى كي تكون واحدة تمشي كي تطلع، شغل كي تكون تمشي في الخطوات يبان هكذا la semelle من تحت. هذه هي la semelle اللي راهي مدايره، تسمى vrai vrai مدايره حاله بزاف بزاف سنه، ومازال ما دخلتش هنا في سطيف. هذه وين الوقت انا الاول اللي جبتها، à part لا شفتوها عنده بلاصة اخرى، هذيك والله ما نكذب عليكم، انا اصلا ما نقرعج ما نحب نفهم. شحال ال prix تاع سبادري اللي قبل هذا اللي راك تنعت فيه؟ اختي سبادري هذا اكل اللي راني نعت فيه بين 240 و 280 على بعضها اكل. essentiel قلت لكم يبيعوا فيه اكثر من 300 على بعضها، حنا رانا مديرين له بين 240 و 280 parce que كل واحد وكيفاه، مانيش على بالي exact تسمع les prix. صاي حبس. راني هنا راني قلنا هذه quatrième couleur. جبت لي Converse ولاد صغار 28، كاين Converse. اختي تحب تدخلي ال live اللي قبل هذاك تشوفي. نوردين نونو الله يحفظك صاحبي. هذه قلنا quatrième couleur تاعها. نوردين طيزنو. اها خاطي تعرفوا جارنا هكذا شفيعوا la couleur هكذا دايرة ها. مازال شوي. غمضوا عينيكم. غمضوا عينيكم. هذه فوضى ما طبقها لهم ذكر. نعطيها لهم نشوفها لهم كلها. يكمل مع سبدري هذيك هي برضه يجيك الغرب شمال. مازال سبدري. هات شوف هذاك من هنا هات. العاصمة. ال Louboutin خليوه هو الاخر. Louboutin على بالي بلي اليوم في الليل نخلصوا غير ب les messages خلاص اليوم. هذا اليوم. الاخر خليه يتفرج على روحه، ما يهمنيش فيه هذاك. صحة. وين juste الحانوت جا في طنجة route سيلاك en face البنكة تاع CPA. اختي سهلة مرة، كي تتلف لك ساقسي وين جاي حانوت الحبيبة ينعتوه لك. هذا مكان كاين هذا ثاني، هاو دخل هذا وين فيرساس، هاك فين داير في l'avant cuir. هذا ما تجي chaussures، ما تجي chaussures وتقرعيج كالعادة. هذا تعيش سيكون شحال؟ 80,000 زوج ب140. les pointures disponibles كل disponibles اختي كل. قلت لكم السلعة هذه دخلت كيما راهي اليوم. les pointures من 36 ل 40 يجيو حبه حبه في الكرتون، يعني اللي حبه 36 ولا 37 ولا 38 ولا 39 ولا 40 في اي couleur، في اي موديل، في اي pointure، اي كاينه تجي حبه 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 برك. ويناه؟ لا قدا قال لك ما قلتلكش، مازال ما هضرناش على ال prix تاعو، غير مازال ما نعتولهمش نهضر على ال prix. هذا من 36 80 صاكلي ب 80، خاف بيك هذا تيك مريض. هذا سلام ان شاء الله ربي يعينكم، الله يحفظك نونو. هذه جاية blanc، هنا جاي كلي فيها كلي orange تاع الراس تاع الفيرساس، هاك فاهم داير جاي cuir. هذه هات لي ال deuxième couleur نجيب، العب خفيف. كاينه ال deuxième couleur تجي blanc هنا gris، والراس هذا في ال bleu، هاك فاهم دايرة. عندها واحد la coupe باهيه بزاف بزاف، هاك فاهم داير هنا مخيط. la semelle تاعها مش عالية ومش plat، مليحة برك في ال moyen. من الداخل جاي orthopédique. دير livraison؟ لا لا اختي ما نديروش livraison. هاك فاهم داير. زيدني troisième couleur دقيقة برك ما تقلقوش. ها essentiel هذا فيه قلنا من 36 40 يدير normalement 170,000، بصح هذا في qualité يعني مليحة، مش كيما هذاك تاع 100 و 150، يعني كل حاجة وباينه، كل حاجة و prix تاعها. اصلا les prix راهم ما شاء الله، رانا نديرو فيهم حاجة قليله، راكم على بالكم كيف رانا نخدمو. هذا فيرساس في noir blanc، هنا في gris في ال noir. ها كدا هذا 170,000. الحبات هادو ماهمش معدولين، هادو وين جبدناهم la preuve مفرغة مرة مازال ما عمرناهمش. essentiel ها trois couleurs هكذا هكذا وهكذا صح. هذا قلنا 170 normalement، 170 ولا شوية اقل ولا اكثر، essentiel ثم برك. نروحوا لهذا، نقول لهم جاي القوة، نقول لهم جاي القوة، قال لكم نجيب جاي القوة. نروحوا ل les bottes، هذا ما تتغاشاوش، ها بالعقل برك. ها صح بسم الله. ها تخلوا bottes، هذا في الجود في ال qualité مش كيما الاولى. la semelle في الروج. السلام عليكم ربي ان شاء الله. بارك الله فيك المولى، بارك الله فيك اختي. هاك فين داير les bottes، la semelle في الروج. هذا copie originale directe qualité، هذا بصح qualité وفي الهايه زعما كيما نقولوا good qualité. هذا ما فيهش الريحة واقف، même هذا البينازات ما يطيروش. هذا qualité هو حديده ومش نيلو، هادو بينازاتهم هنا حديد مش نيلو. شو كان دايرين même finition، شو ما شاء الله. يا les bottes، les bottes على بالك بلي غالي. ها استنى دقيقة برك، انا مع ال live هذا. طاقيو صحاباتكم يشوفوا، نسيت نقول لكم طاقيو صحاباتكم يشوفوا معكم. والله غير قتلتني بسبادريات يا والله نشويك، تاع اليوم نشويك كما يقولها اسمه الصاولي. شوف ال noir la semelle في ال noir. هذا ال punaise قلنا او حديد، هذا ما يطيرش، هذا good qualité نمشيو بالسلعه. هاك فين دير la semelle عريضة. ايه جبت سواري؟ لا لا مازال اختي étoile de mer، مازال ما جبناش سواري اختي، مازال ما دخلتش جديد فيه مرة، même عند جماعة ما كانش، كان ال port مسكر. هاي انا عندنا من قبيلة وانت تخلع فينا، ما نخلعك ما والو اختي، هذه هي وكاين الخير ان شاء الله. هاي اللي تقولوا راه نجيبها، هي la blonde هذه هي اللي تقول راني نجيبها، هي اللي تقول راني نجيبها. هي عليكم مالا تاع هيا l'essentiel هذا في blanc في ال noir. راه علينا برك. يا حتى اللي تعرفهم يا اخي ما يشريوش، يجيو يطلوا برك، يجيو يشوفوك. هذه في ال rouge la semelle هكذا، وهنا les punaises هذا في l'argenté قلنا حديد، ها في good qualité هذا يعني vrai مليح، جاي واقف مفيني مليح. la semelle تاعو هذه تاعو لهنا جاي ال perforé اللي تتنفس. كيش قرا انا شفت انا هكذا. الحمد لله بارك الله فيك ايمن. هكذا جاي في الروج هذه هكا ندير، هذا vrai يعني high qualité في هذه خليوها لنا مكلح. كل ربعنا هذه اللي عجبتك انت. ها. هذه jaune vert، ما علاباليش شحال نسميها لكم. شحال عندي واحد خويا؟ 39. Les prix قلت لكم. sac ما عندناش. إيه، فحل تعيش قلبي. حبس. حبس، شريتو ب 1100. ربي ظل نقول لكم ما تزربوش تشري وما تقلقوش، الحبيبة مدمر الاسعار، ما تخافيش، او كاين الخير، كاين السلعه، رانا نجيبوه بقوة والاسعار كاينين. اما الموديل اللي راهم يحطوه style زعما يقولوا بلي ما يلحقناش، والله غير نجيبوه، ما عنده راح يروح اختي. رانا من بكري حنا في الصباط اختي، مش حاجة جديدة علينا. انا راهو جدي صايخ كان الصباط، وبوي الله يرحمه في الصباط، خاوتي يكون في الصباط، عمامي في الصباط، خوالي في الصباط. حنا راهي العائلة تاعنا كل يخدموا صباط gros، يعني غير انا اللي détail. هذه la couleur jaune في ال vert هكذا، يعني باليش كيفاه، ما بيش كاع نوصفها لكم، même مش كيما تشوفوها في التليفون، كيما تشوفوها هنا تما توالكم، parce que téléphone شوية ينقص la couleur باينه. هنا راني نشوف فيها زي و même في التليفون راني نشوف فيها زي. ال prix بين 240 280، كل كيما قلت لكم. اوك max، شوف الغالي غالي فيهم زعما fort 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 يكون 100 280، ماهمش الكل، بصح بين 240 و 280 على بعضهم. قدام كان موديل واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة. هادو les modèles فيه سبعة وب les couleurs تاع كيما هذا فيه ال vert Louboutin، فيه ال rouge la semelle noire من تحت. هذا copie originale تاع الصح، تما في ال good في ال high qualité، noir la semelle noire ها كيم دايرة، وال blanc تاعو la semelle rouge ها. يعني هذا الحاجة اللي عجبتني فيه انا، dommage حاولت نجي اليوم ما مكتبش ربي، سمانه الجاية ان شاء الله اختي، مرحبا بك، ما كاينش مشكل. l'essentiel هذا يعني اللي عجبتني في la semelle rouge، ça veut dire كي تكون المراة تمشي يعني هكذا ولا الفلا سميك في الخطوة كي طلع رجلها تبان هذا الحموره تاع تحت هذه تاع la semelle. هذا هو تسمى الحاجة اللي très attirante فيه مع les punaises هذو تاع نسيت كيف يقولوا Louboutin. هذا تسمى vrai بزاف chic، même prix تاعو vraie affaire، راهو ما شاء الله ال prix تاعو صح. دوكا نروح لكم لبشامق جديد جدد اختي، قلنا الله اكبر الله اكبر. l'essentiel les prix على بعضهم قلنا بين 240 280 على بعضهم كيما راهم، تما راهو يذنيه كيما راهم، كل واحد ال prix تاعو. من راك رايح نجيب؟ ما راك رايح دوكا؟ عند ذاك اللي كانش دخان هنا الله. ايه ما كاينش من يشري هو غير دوك نكملوا برك يرحم. ايه مازال جبده تاع خدمه، والله غير مازالت شحال يلم هنا نكمل هنا السلعه. شوف اعطيني عاش نقعد دائما، والله غير عييت. دقيقة ما تكوبيوش، راني جايكم. ها يا vert pistache، ها voilà جابونيه vert pistache، هي يعطيك الصحه. هي والله غير راح لي مرة من راسينا vert pistache هذه. كثر خيرك اختي، شون سيرك ولا فين حتى انا زغباني لوات من تما نعقبوهم. نشوف ندخل من هنا وانا نعقب انا ليش راهي صح. كاين هذا ال Converse هذا في ال good qualité، ها جيب باطا هاك فين داير طري من الداخل ما فيهش الريحه، حاجة مليحه. هذا دير 150 مش كيما هذاك تاع 90000 الاول. شنو هذا يعني اللي تحب تلبس Converse، يعني كاين بزاف اللي يحبوه. عاود لي مول السبته الاسود، فهمت انا مول السبته، شنو السبته الاسود؟ والله ما فهمت، سامحيني اختي والله ما فهمتك. بيبيش هذه بيبيش. قلنا هذا فيه trois couleurs، فيه noir وفيه ال blanc وفيه noir بال blanc، trois couleurs فيه، يدير 150 الف صح. عطيني شو حبه منه. كاين هذا تاع حريم السلطان يسمى تكسر السوق هكذا خويا. لا اختي ما نكسروش السوق، حنا نخدمو quantité صح. يا واه ما نكسرو السوق ما والو. كاين هذا تاع حريم السلطان فيه les perles الكبار هذو هكذا، حجرات هذو ماشي les perles، هذو حجرات هذو كبار هكذا جايين هنا le tour تاعهم. استنى تشوف هذا le tour تاعهم جاي في ال doré، ها هاك فين داير، وهنا جاي الحجر ها هكذا يصفات. عايش كتجبني Converse يعني صح والله اني نرجف وحدي. نعتليس بدري المون راني نعتو اختي لو كي نكوبي live عاودي شوفيها. هذا فيه les couleurs تجي تاع حريم السلطان، هذا الحجرات جينا transparent و la semelle هذه هنا لداخل تتبدل فيها بزاف les couleurs. ما لقيت ما نقول لك والله يعطيك الصحة بصح هبلتنا يا خويا. يا والله ننهبلكم كيما قال لكم صوري والله نشويك ماما. عاد لي تشوف couleur deuxième هذيك jaune وهذه vert pistache، vert fluo هذه ماشي vert pistache سمحوا لي. même الحجرات هنا يتبدلوا مش كيف كيف بين اللونين. ها هذا jaune و les perles هذو شوف كم دايرين. استنى نجبد شوية هكذا باش تبان اني لابس القندور انا. وهذه جاية هنا vert pistache، هي vert fluo. وهنا الحجرات هذو في ال vert ثاني. ها صبرت تصفى شوي، voilà هاي بانو. جرى جيب بيتزا. ايش هي؟ واش نجيبو؟ انا ما كنتش في تاع هذاك، خلي بالك. ناكل ايش؟ ما نعطي الحوت العجبه. الحوت ايه. هات لي تشوف هذيك la couleur troisième normal. يا وش كاين هكذا troisième couleur، هذه رايحة في ال rose هكذا. مليحة كل مليحه. وين حال؟ انا شريت من عندكم اربعة من كل موديل، والسمانه الجاية ان شاء الله نزيد ندي سلات كلوز. الله يبارك والله، الله يحفظك اختي، كثر خيرك. ما لقيت ما نقول لك. وراك حال حاليا في طنجه route سيلاغ en face البنكه تاع CPA. اختي الحانوت تاعنا معروف، كي تجي لطنجه سقسي الحبيبة برك نعتولك. ها بين ها وراه vert pistache، راك هي على ال vert pistache. معليش حكمتوها لي هذه هي بصحتكم. هذه قلنا في ال rose، الحجرات هاو تاعها ثاني كيف دايرين. مش نذكر les couleurs باه ما تهرجونيش. زيد اعطيني trois quatrième. هذه noir، هذه نعرفها، هذه noir سهلة هذه. mais les couleurs هذو كيما هذه واش راح نسميها لكم؟ rose bonbon يكون نقولها على بالي دوك يطيحوا ليا ب les commentaires. باه تزربت ناتنا. يا كاين الخير مازال، والله غير مازال السلعه، طولوا بالكم يا اخيكم قاعدين اليوم الجمعة وزيد خلاص راح الحال تاع جلد محرجين تاع عرايس مازال، ها مازال شوي اختي حوايج العرايس وهذوك مازال شوي. دوك رانا نخدمو حنا كل période نخدموها بسلعتها صح. ما بنتش. فوت هات لي، روح اعطيني من يعني نجيب. فوت دقيقة كمل. مش ماقع l'essentiel. الحانوت تاعنا جاي في طنجه route سيلاك. هذا 60000 اختي، هذا نسيت نقول لكم ال prix تاعو 60000. الحانوت تاعنا جاي في طنجه route سيلاك en face البنكه تاع ال CPA صح. هذا الالماس إيه اللي عجبنا بالسلعه المليحه عليها. خلينا من السلعة المليحه نجيب. كاين هذا جي la semelle العالية، هذا parfumé، la semelle تاعو فيها الريحة، فيها ريحه مليحة ماشي ريحه البلاستيك، هذا فيها ريحه جاي من فوق ارماس. هاك فين داير même prix تاعو راهو affaire ما شاء الله. هاك فين داير هذا يدير 100,000. فيه les couleurs، فيه blanc بالحجرات هكذا، rose fuchsia. ها راحتي كملي برك، على بالي بلي كي حاكمتني او نسا يخدموا في les couleurs. حنا الله غالب رجال. كي جينا نقول بلي هنا برك كنت نهضر. اسمع احلام اراب، كي تجي هنا قول لنا بلي تيليك تقول على couleur هو شراها لك نجيب، قال لك تجيني الشويك. رواي برك شوفي. صح. ها هذه ال deuxième couleur تاعها في ال noir، الاخرى الاولى blanc هكذا وهذه noir هكذا. ها قلت لكم la semelle هذه جاية parfumée، تطلق الريحة، ريحه مليحة ماشي ريحه تاع النيل ولا صح. هذه deuxième modèle تاعو كيف كيف، semelle وحده كلش كيف كيف. هنا من فوق نبدل جاي perlé، و les perles تاعو جاي كلي تاع النمر هكذا. هذا تاع عباية هكذا ولا عنده لبسه مش normal. مانيش نذكر la couleur parce que الجماعة يتعس فيا. ماهوش rose، مانيش فاهمها اصلا. برونز هي كلي برونز راح هكذا ما على باليش. هذه argenté احلام عرب زيدي شوفينا هذه شنو couleur راكي تجيبي فيها. غنشوف فيها argenté. ها même الريحة قلت لكم la semelle هذه، la semelle تاعو جاي parfumée، تطلق الريحة فيها ريحه طربق كلي ريحه بارفان هكذا. هي خلي يشموا على رواحهم صاحبي. ايوا شفت الريحة اللي فيها الطربق هي. بعد على بالك دوك اللي تجي غدوه تقعد تشم فيها. هذه والله طوموبيلات. اي فيروس كورونا. كورونا ايه تما تانا نشموا احنا كورونا جفنا صاحبي، انا من البارح راني نشم فيهم. كاين هكذا بشميق الاول شحال 60000 الاول اختي ال plat هذا العالي 100,000. فيه ثاني هكذا حير جاي la semelle parfumée ثاني كيف كيف. وين حانوت طنجه route سيلاغ en face البنكه تاع CPA. هاك فاهم داير هذا. زعما درنا compte يوتيوب بصح ال problème شنو يقول لك les vidéos فوق ربع ساعة ما نعقبوهمش. وحنا الفيديو الاخر زعما كي تكون ضعيف فيه 20 minutes نص ساعة. فضلك نعطينا صبابط بال talon. لا اختي ما نعطيك صباب تاع ال talon، نعطيك سله جديدة. وغدوه ان شاء الله كي ندير live ونكون قاعد نفوت لك على واش راكي تحبي. او انا ساعة ندير نهار في سمانه كيما نقولوا شغل اللي تحب تسقسي على حاجة نعتها لها ونجاوبها على les questions كلشي. هذه قلنا blanc وهذه noir تاعها هكذا. la semelle parfumée اللي قلنا يدير 100,000. جاي la semelle طرية تسخف بها هنا جاية هكذا جاية perlée même parfumée كي قلنا. وهاي troisième couleur تاعها. femelle هذه، هذا قلنا تاع عباية هكذا من كاين هذا vos fleurs brillantes كم طاقيوه صح. كاين هذا ثاني جاي في الارماس ثانية. Voilà ها جاي perlé كيف كيف كيما الاخر. شنو هذا زي وهذاك زي. قلنا la semelle parfumée اللي تطلق ريحه باهيه. غدوه اسمع، غدوه نحلو العيد الغاشي كل حيز الفرد ويشم. غدوه نحلو تلقى الغاشي كل حيز الفرد ويشم. طب غدوه يصبع هنا عصام والجماعة كل قارع تشموا باش ما يقدر اللي فيها الريحة. انا عارف دوك تلقى دوك يتفرجوا باين. غدوه على قداه تفتح بالضبط باه نجي. اختي ما تتقلقيش بيبيش بيبيش ما تتقلقيش برك. كملي هذو. هو هذاك هو يحل غدوه يحل ايمن هو اللي يحل، ما بيش على قدا يحل غدوه راح تحل. تقوليش على 8 12 سكر برك. غدوه 8 12 قال لكم ايمن 12 اللي تفوت 12 طفرت فيها. حلو على 8 ونص اختي نقصروا برك 8 ونص هكذاك الساعة غير ربع. الساعة غير ربع تقلب على جنب. الساعة غير ربع تقلب على جنب. راني مداير live ايمن وقيلا يا اخي. ماك شاتي نسمعك حاجة. ها l'essentiel ها هذه ثاني دخل اليوم ثاني قلنا s'il vous plaît chaussures نعتمناني موديل. اختي دخلي لي live اللي قبل هذا تشوفي كلش. راه كل يوم عندي سلعه جديدة وكل يوم نعاد سلعه جديدة في ال live parce que انا ما نقدرش نقعد نعاود في السلعة هي و même temps كاين اللي خلاص وكاين اللي ما بقاش les pointures كل موديل وكيفاه. هذا راني كيما اللي ديت منه الماء هاي الموديل يسخف. هات شوف deuxième couleur هذيك راحة في l'argenté وما بيش كيفاه دايرة. L'essentiel كاين فيهم شوية décalage la semelle فيها الريحة ثانية parfumée كيف كيف كيما الاخرى. يا برك يا فين داير صح. زدنا نجيب نروحوا لهذا ورا كرطون اللي يجيب ايه فرغان اخويا. صح كاين هذا ثاني دخل اليوم. هذا كل دخلت اليوم يعني هذه اكل. L'essentiel les pointures متوفرين من 36 ل 40. البشامق هذو اللي راني نعت لكم فيهم جدد، كاين اللي فيهم حتى 41 وكاين اللي فيهم حتى 42، كل موديل يعني و les pointures اللي فيه. كاين هذه تاع الزوج هكذا هكذا ما نبينيش كيف نسميها لكم. او يحكم عليها. إيه. صح قلنا هذا فيها هكذا تهبل الله يبارك فيك. وانا ايمن الرجي امي حاول اسقسي عليك ايمن. شكون؟ ما نقولكش واش سمع. وانا وينو ايمن الرجي؟ ها وانا ايمن وراح يروح. ايمن هو الصح في الحانوت، لما جاناش ايمن ما خدمناش. شكون؟ هذا قلنا في ال saumon وهكذا في ال rose هكذا في ال rose، وفيها troisième couleur تاعها جاي jaune moutarde، jaune ماشي moutarde، jaune canari يعني. هاي كيفاه دايرة. هكذا وال quatrième تاعها في ال noir. هذا يدير 70,000، فيه من 36 ل 41 ولا 37 حتى ل 41. جاي هكذا فيه زوج ثبت صحة. نروح نجيب هذاك عطيتنيش من هو مزال هذاك سير. لا كدا عطيتنا موديل واحد زوج ثلاثة فيه خمسة مزال. شوف لي برك اللي فيه 40 او 41. وين اختي اللي تحوسي؟ سهلة سهلة. الاخت شوفي تي دوك كنكملوا عاودي دخلي live ومشي rapidement هكذا، حوسي على les modèles اللي عجبوك، ديري كيما نقولوا capture ليه وبعثي لي message في ال privé، انا نقول لك واش فيه pointure نعطيك تما الاخر ال prix وكلش ماشي مشكل. وراك نجيب لحقنا لهذا تاع les boutons. شفتو شطري هذا ولا؟ شوف هذا، شوف تاع les boutons هذا اللي ندخل ثاني. قلت برك ليه خلاص الاخت فكنا من الحكاية هذه يرحم والديكم. ساعة قلنا هذا دخل ثاني، هذا وين 60,000 يدير فيه من اسمع فيه حتى 42 وقيل هذا يا اخي. لا اقرا اقرا نجيب. شوف الكرتون فيه يحبس 41، 7 41. هذا تاع les boutons، هاك فين داير جاي باهي، هاك فين داير، فيها هكذا وفيها هكذا le blanc، les boutons blancs. هنا جاي le tour هذا بال doré هكذا، هذا ثاني 60,000. زيد كاين هذا في ال saumon، هاك فين داير. قدا فين couleur؟ مازالت couleur نجيب، مازالت couleur. oui ليه ما نقلكش بركاونا من السوق الذر هذا عايشكم صح. بزاف هذيك الباج ياك ما عطيتهاليش، هذيك الباج ما كانش هكا، عطيتني blanc و saumon و noir. ايه هذا 60,000 ثاني، فيه trois quatre couleurs، جاي bouton، جاي طري يسخف ثاني باهي. هاك فاهم داير، هاك فاهم داير، تسمى يعني في الرجل à peu près هاك فيه يكون باهي، سخف باهي بزاف بزاف. ها même هذا هنا جاي في ال mat، تسمى يعني ما يعركش. راح خليه زيد. شنو كان؟ او يقصر برك. ايمن هذا فيه كلها واحدة. قول اهدر ايمن، هذا قلت فيه. فيه deux ولا trois couleurs. هات شوف هاي. ليه هذا؟ ليه في الكرتون ايش مكتوب؟ أسينا دقيقة ما تقلقوش، نشوفوا برك. اي ماك فين دايرة واعرة. هو غير السم. هذا ثاني جاي transparent، جاي هنا كلي ورد هكذا perlé. اي كيف couleur واحدة فيها. او يتفرق خفيف برك مش بزاف، ما يبانلكش. يا اخي السلعة اللي فيها اللي جايب les perles كل ما تبانش مليح مليح. نعتو هذيك يبان لك انتوما اللي ما جبتوها، تبدل داخل الفراش. اي تبدل. الفراش هذا يتبدل. شفت كيفاش؟ اي صح صاحبي كتبت ال 42. شوف ها صاحبي هذا ضرب به واحد قلت له ها هاك ندير هذا ثاني 60. السلام عليكم او جا القرعاج او جا امير. ها وين انا؟ السلام عليكم او جا القرعاج قال لك. دخل كاراتي. هذا بيقولوا بروحوا بري قرعاج برك. normal خليه قرعاج يا اخي باطل. هذا ثاني قلنا 60. يا ميش خوه امير تاعنا من جهة اخرى. ثلاث قلوب جاو ضربك في ريدا. هاك فاهم داير. تجي لازم تبدل هنا برك، هذه اللي تحطوا عليها رجليكم. جا هذا برونز وهذا argenté. امير ال live تاع اليوم غير عاودوه parce que راهي دخلت سلعه مش normal. هكذا فيهم هكذا. هذاك فيه des couleurs تاع نمر، هذا واعر هذا. صبروا دقيقة ما تقلقوش. طاقيو صحاباتكم، طاقيو جيبوهم. اللي تشوف اللي ما لحقتش من الاول غير تعاود parce que راهي كاينه السلعة السمية. نعطيكم لمحه خفيفة برك. هكذا هكذا الكسندر ب l'aquarium 3D. كاين هذا ال off-white هكذا لوبوتان يا راهم مهبل الامة. semelle في ال rouge، les paires حديد ما يطيروش، qualité vraie qualité المليحه. مشى هضره برك. كاين مشامق هذا ثاني تاع حريم السلطان. كاين الخير ان شاء الله. عاودوا ال live برك، اللي ما لحقتش تعاود live. l'essentiel الحانوت جاي في طنجة route سيلاك en face البنكه تاع CPA. رقم الهاتف تاع الحانوت 0553 09 20 38. ومرحبا بكم تجيو طنجة. اللي ما عرفتش l'adresse exacte وين ما لقاتش la banque ولا ما لقات حتى حاجة، تسقسي على l'arrêt تاع الحمام، تحت l'arrêt الحمام شوية كاين خضار انا لاصقين فيه. ou bien اللي تلفت العمرة تسقسي الحبيبة وراه parce que معروف حانوتنا ما كان حتى مشكل. هذا هي برك تسقسي الحانوت. نشوف السلعة، ربي يبارك، الله يبارك فيكم مريم وامير يعطيكم الصحة. كاين هذه ثاني دخلت هذا وين جاية هنا تاع tigre serpent قلت لكم tigre هكذا، وتجي سبته argenté exemple. هذا هاو في رجل هاك فيه يجي، لقيت les couleurs تاعو يجي فيه deux ولا trois couleurs. ها هاك فيه يجي في الرجل. لبسه تاعو مش normal. ها طري ثاني زبدة، ها يتطوط وحده. ها l'essentiel هاك فيه داير من الداخل. الفراشيه تاعو هذه كما يقولوا لها ثاني argenté. عليك السلام ايمن. شكون لؤي؟ لا راس. ارواح لؤي، عرفتك. ارواح ارواح، الله يبقى لك ستر. كاين ها قلت لكم جاي argenté، جاي هنا بال serpent. هادو les perles في argenté brillanté. راح نهبل خويا، غير dépanner ني. كيف لؤي؟ نعم. لاباس خويا؟ ايمن واش؟ الاسود سبادري. صاحبي لاباس؟ لا الفوايا، شنو الفوايا هذه؟ ايمن جيب لنا. ها؟ جيب لنا العافيه، جيب. كيف لؤي؟ لاباس؟ ساعة قلنا ولا نعت لك وين راه؟ ها هو، هذه argenté جاي serpent هنا هكذا، كاينه ال doré noir، جاي الفراش تاعها في ال noir هكذا. نعت لكم هكذا في الفريك فيها دايرة، خليه مليح. جاي serpent في ال noir، وهذه ستة argenté، يجيو كل فيه ستة argenté وقيله. زيد troisième couleur bronze. هي عطيتني مازال ما عقبتهاش انا، عقبت غير noir ولا argenté. ها صحة كاينة هكذا بشي ما قدها 60,000. ها هاك فاهم داير، جاي هنا serpent، هنا جاي perlé هكذا، جاي croisé deux tons، كل شغل سبتة زي وسبتة زي. ها وشني السبتة اللي فيها les perles جاية من الفوق، هاك فاهم دايرة باهية fort fort. هذه هي. زيد واش كاين؟ اكسير قولي لي عددي اكل ثاني وقليله صاحبي. والله يبقى فيها 9 غير ولا ساعة. live في ساعة غير ربع هي. بشماق دا 60,000 60,000 اختي البشماق. ها جديد. نعاود عييت خويا، هذه l'essentiel. واش نقول لكم، هذه هي السلعة اللي دخلت. كاين سبادريات هادو راه من 240، هادو les modèles تاع الالكسندر ولوبوتان. كاين هذاك ما على باليش كيف عيطوا له تاع الفرماجه ولا هذا. كاين هذا اللي خدمنا كيفو هني زكارو، سامحوني. كاين هذا اللي خدمنا كيفو في الاول يشبه له برك، موش هكذا هكذا تسمى جاي برك à peu près شبه له. كاين هذا جديد اللي تبع la semelle تاعو، هاك كيف داير من فوق هكذا ومن تحت la semelle la couleur تاع هذه اللي تجي هنا. وعاودوا ال live برك، اللي دخلت retard تعاود ال live وخلاص. هاو كاين الخير الله يبارك، السلعة راهي ما شاء الله. سبادريات les prix تاعهم entre 240 et 280. البشامق العاليين هذو تاع العبايات والجلابه وما على باليش انا كيفاه تلبسوهم، l'essentiel 100,000. la semelle parfumée اللي تطلق الريحة. كاين ال plat هذا البشاميق اللي جايين plat هكذا، كاين هكذا، كاين هذا حريم السلطان هكذا، كاين هذه ثاني هكذا. راني نعت لكم لمحه في بريك اللي ما شافوش. 60,000. الاولاد من فضلك ذكور. عاودي دخلي ال live تاع البارح تشوفي السبادريه تاع الاولاد. l'essentiel ال sac بقاونا في حبات هذو اللي راهم هنا، حبه ب 80 وزوج حبات ب 140. كاينين بقاو فيهم شوية les couleurs. l'essentiel كاين الخير الله يبارك، والسلعه راهو عندنا كل يوم جديد. و les pointures اللي قلت لكم اللي ما لحقتش انا خلفوها لها وخلاص. l'essentiel الحانوت تاعنا جاي في طنجة route سيلاكون face البنكه تاع CPA. واش راح نقول لكم، نحلو صباح من 8:30 حتى ل 9 تاع الليل. واش راح نقول لكم، كثر خيركم وخليكم على خير ان شاء الله. واللي حابة تستفسر في كاش موديلات تدخل لي live اللي قبل هادو برك تلقاو كاين الخير. تسمى انا ال live presque نديرو غير toujours على جال جديد، ou bien كاش ما quelques rappels برك هكذا فيس خفاف. واش راح نقول لكم، خليكم على خير ان شاء الله. غدوه السبت على بالي غدوه تكون la charge تكون شوية الغاشي، ومرحبا بكم. وماذا بكم ما تقاشروناش parce que راهم les prix ما شاء الله، رانا نتسمىكم تعرفونا ب les prix. وكثر خيركم وملاقات الخير ان شاء الله. هاي السلام عليكم.